طيح يا حبيبي، طيح طيح طيح، تعال تعال يا ابن عزيزة. ايش يا خالتي؟ ايش يا خالتي؟ خلي خلي عظامك خل. يمو هيو دبدوب اللي بضل يمه يعاير فيه ويحكي لي انه معهم مصاري يمه وبيشتري اشياء غالية، يمه جاب بوت جديد بحكي لي انه امه شاريه له ب 300 شيكل، طلع بلوزته يمه بجوز ب 500 شاريها وماخذ سيارة امه يخمس فيها. انك تشتري لك يا خالتي معلش، بس انا ليش تقعد تعاير في ابني وتيجي عبني هي امي شرت لي بوت وهي امي اعطتنا ابصر قديش، وانا من وين اجيب لشادي وسلام يا حبيبي؟ من وين اجيب لهم؟ يما لسه بيحكي لي المعاش بلزموش. شو ذنبي اذا انا ابن اغنياء واهلي بيجيبوا لي اللي بدي اياه؟ يما بيحكي ابن اغنياء، يعني بعاير فينا انه فقراء ومعناش ناكل يما، عشان بنضل ناكل الخبز حياف يما. يعني بتعاير فينا ولا؟ لا والله يا خالتي مش هيك قصدي ولا دبدوب يا ابو الدباديب، ما انت قطن، ما انت قطن بتعاير فينا يا قطن يا قلب. يما وحياة الله يما وحياة الله بشتري بوت جديد ب 300 شيكل، مستحيل تطلع بوتي يما، وانا بوتي ممزوح بس بطارة حافي في الحارة. ليش بتمد ايدك عليه؟ تعال فرجي، تعال تعال فرجي. طب يا خالتي دللي انت، جيبي له جيبي له. من وين اجيب له؟ طب انا شو ذنبي؟ من وين اجيب له؟ من وين اجيب له؟ تعال وقف لي هان، وقف لي هان يا حبيبي. ايدي ايدي. شو بدك يما؟ خذ شيل شي نفسك فيه من اللي لابسه، افرجيك شو بتعاير اولادي. انا بورجيك يا شادي، انا بورجيك. بتهدد في ابني، بتهدد فيه، بتهدد في ابني. وبدك بلوزته؟ يا البلوزة حلوة مشان تتعلم تعاير والله جديدة جديدة، مشان تتعلم تعاير ابني يا ابن الدباديب، يا دبدوب يا دبدوب. خذ يما. احكي لامي والله، احكي لامي خلي عزيزة، انا بورجيك انا بورجيك. روح كلها، روح كلها مشان اجي اردح لها باب الدار يا حبيبي، مشان اجي معد شعراتها. يا ابن عزيزة اللذيذة، يا ابن عزيزة اللذيذة، يا ابن عزيزة والله لمعت شعراتها عزيزة السعد. يا ابن عزيزة اللذيذة يلي بتعره في الحارة، والله لمعت شعراتها عزيزة السعد. يلا يما. والله يما انت احسن ام في الحارة. ولا يما شو بتفتشر؟ ولا بتفتشك كليل عندي؟ وانت ليش لابس شلبوت شكل يما؟ يما قدام دوبه. اسمع يما، بتعرف تخمسي؟ ولا يما انا معي شو اسمه drift. والله يما drift، والله drift. روح نخمس يما في السيارة، معي شهادة drift. يلا يما فرجيك السواقة عن الأصول. يما نحرق اخت اسفلت في الشارع، نحرق ام ام الاطارات.